بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في برنامجكم قضية رأي عام. النهاردة هنتكلم عن قضية في محافظة بني سويف، مركز هنادية، منشية طه، وشكاوي الفلاحين هناك من أحد الفلاحين اللي قاطع عليهم الطريق ومخليهم ما هماش قادرين إن هم يوصلوا للأراضي بتاعتهم أو يوصلوا العربيات بتاعتهم أو يباشروا عملهم في الأراضي الزراعية في الإصلاح الزراعي في محافظة بني سويف، مركز هنادية، منشية طه. معانا مداخلة تليفونية والأستاذ ناجي وفلاحين بني سويف، مركز هنادية، منشية طه. ألو. يا أستاذ ناجي. باشا. إيه المشكلة اللي عندك يا أستاذ ناجي؟ يا باشا المشكلة اللي عندي يا باشا إن دي 18 فدان إصلاح زراعي. تمام. وماشية بالإيجار لغاية دلوقتي. تمام. فضل يا باشا لحد ما ده بينا الحال في 2012 مش عارفين نفوت من الطريق. إيه الطريق يعني؟ الناس اللي بره. يعني في فلاح قاطع عليكم الطريق، مش عارفين توصلوا للأرض. الناس اللي هم ماسكين الطريق من بره واحنا من جواه. يعني هم على أول الطريق وأنتوا بعديهم تقصد؟ ايوه يا باشا، هم على اول الطريق ماسكين الطريق الصح اللي 6 متر بره واحنا بنخش من جواه. تمام يا باشا. يبقى طول المسقه دي والطريق ده بتاع الارض دي 550 متر. تمام، يعني الطريق اللي هو قطعه 550 متر طوله. انا بقول لك على طول المساحه كلها في القطعه كلها. طب لا، عرض الطريق هو قطعه ازاي؟ هو بقى يا باشا جينا، ما انا جايلك اهو. جينا يا باشا لما عرفوش يعملوا طريق، جينا في 2012 عملنا الطريق مع بعضينا احنا من جوه ال 400 متر. مشيناها كام؟ مشينا الطريق كام؟ 3 متر. ماشي يا باشا؟ معاك. وجينا عندهم هم بقى عشان نعمل طريق ما رضوش يعدونا طريق. يعني جه لحد الارض بتاعتهم وقال لك انا مش هعمل طريق قدام الارض بتاعتي. اللي هي هم ماسكين 100 متر من بره. تمام. عملنا احنا طريق 400 متر من جوه 3 متر. تمام. وجينا عندهم عشان ينفذونا لبره للطريق العمومي ما وافقوش. تمام. يبقى انا رحت يا باشا وقلت زي بعض وخلينا على دي، رحت جبت موازير وكلفتنا كتير وحضرناها في المسقه القديمه اللي بيننا وبينها مليانه متر. طب اسم المسقه دي ايه بالراحه بس؟ ايه اسم المسقه دي ايه بالظبط؟ نعم؟ ايه المسقه دي اسمها ايه؟ المسقه دي حوض غالي يا باشا، القطعه دي في حوض غالي. حوض غالي، قريه منشيه طه، مركز هنادية، المدينه. ايوه يا باشا. تمام معاك. ايه الاجراءات القانونيه اللي عملتوها طيب؟ اصلاح زراعي. هي الارض اصلاح زراعي. اصلاح زراعي والايجار لغايه دلوقتي يا باشا. تمام. ايه الاجراءات القانونيه اللي عملتوها؟ يبقى كده يا باشا عملنا الطريق من جوه 400 متر مشيناها على 3 متر. تمام. ماشي؟ تمام. وجينا نخرج بقى عندهم بره ما رضوش يخرجونا ولا يعملوا طريق. يبقى رحنا يا باشا قص الطريق خالص مش عارفين نمشي، كان كل سنه تتكسر بعيد. واخد بالك؟ يبقى كده يا باشا استغلنا واتفقنا مع بعضينا ورحنا جبنا مواسير وحطيناها في المسقه القديمه وردمنا عليها يا باشا ومشينا المواسير والمواسير عطتنا احلى طريق. تمام. مشينا عليها يا باشا سنه بالجرار. تمام. وجينا بعد كده يا باشا لما شافوا ان احنا فوتنا بالجرار واستريحنا قاموا عليها بالقص تاني يا باشا. شالوها تاني. الطريق ده طالع بيه ورق قانوني، طريق قانوني يعني ولا؟ لا يا باشا الطريق ده ما فيش ورق. ملوش ورق، يعني ودي ما بينكم. ايوه. تمام. ما ودي بينا كده وتلمنا وقلنا ود وعملنا الطريق ده ود وخد بالك، بس هم اللي عارفينها من بره. فوتنا سنه بالجرار يا باشا وراح قاطعين عنا الطريق اللي شارع حاف واللي غرب حاف. ما مالناش فيها طريق. تمام. طيب بعد كده هم برضه بيخشوا يطلع معانا في الطريق برضه يا باشا. يعني الطريق هم بيستخدموه. بيستخدم معانا برضه الطريق. لهم برضه لما بيخشوا معانا في الطريق بقول لهم قطعه ثانيه خارج القطعه بيعدوا من علينا احنا برضه ورا القطعه بتاعتهم اللي خارج القطعه الصحيحه دي. تمام. طيب انتوا ما قعدتوش مع الناس الكبيره؟ اتفضل. نعم. ما قعدتوش مع الناس الكبيره عندكم في المنطقه؟ باشا ده احنا جبنا ناس كتيره وقعدنا نتفاوض معاهم ما عرفناش خالص يا باشا. طب ايه طلباتهم ايه؟ طلباتهم يا باشا بقول لك احنا ما حدش له سكه عندنا. استاذ ناجي بعد اذن حضرتك، انت قلت من قيمه شويه الارض دي
ارض اصلاح زراعي. ايوه يا باشا. طيب الاصلاح الزراعي على مستوى الجمهوريه كله ساعه التقسيم ايام جمال عبد الناصر كان بيعمل طرق، كان بيعملوا لها طرق، يعني في طريق رسمي للارض دي. ايوه يا باشا. طب الطريق الرسمي ده فين؟ القانوني اللي هو رسمي اللي هي كانت التقسيمه ايام جمال عبد الناصر. الرسمي يا باشا ايام جمال عبد الناصر الارض دي نزل في 69 يا باشا. تمام. الارض نزل اصلاح في 69. تمام. اتعمل لها طريق. يبقى احنا طلعنا لقينا الطريق ده يا باشا كان ماشي 3 متر ونص. تمام، يعني الطريق ده رسمي. انا بتكلم في النقطه ديت، انت بتتكلم في ارض اصلاح زراعي يعني لها طريق رسمي قانوني موجود. هي يا باشا القطعه دي كان يملكها واحد بس اسمه صبحي رفاير وشاكر رفاير. تمام. وبعد كده اتنازل عمل الاصلاح يا باشا في 69. تمام. الاصلاح الزراعي عمل لها طريق. اي اصلاح زراعي على مستوى الجمهوريه ليه طريق. اي اصلاح زراعي كل اسم في الاصلاح الزراعي ليه طريق بيخش له. احنا معدمين الطريق لغايه دلوقتي معدمين الطريق. تمام. يعني طب الطريق كان الاول موجود ولا هو من الاجداد، يعني من ساعه ما انتوا استلمتوا الارض وهي من غير طريق؟ ايوه كان موجود يا باشا الطريق. كان موجود الطريق وهو اتاكل على سبيل المثال، يعني كل واحد كلم الاصاب منه. ايوه ده قصر وده قصر. تمام. عشان نتكلم يبقى يا استاذ ناجي، يا استاذ ناجي الطريق ذات نفسه موجود، مش موجود، ولكن الفلاحين اتعدت عليه. ايوه تمام كده. يبقى مش اتعدى عليه، مش عارفين نخش نقضي مصالحنا. تمام. انت رحت الجمعيه الزراعيه واشتكيت؟ الجمعيه الزراعيه يا باشا ده احنا عملنا طلب ورحنا مركز الشرطه واخد بالك واتحولنا للنيابه. تمام. والنيابه حولتنا للمعاينه بتاع الجمعيه الزراعيه. تمام. قام رئيس الجمعيه الزراعيه والعز وشيخ المنطقه شيخ البلد قام معاه. تمام. واخد بالك عملوا المعاينه يا باشا، والمعاينه اساسا اللي سيادتك برضه عنه. قال ان الطريق ما ينفعش طريق وقاطعين الطريق وما ينفعش يخش عليه لا جرارات ولا اسباق ولا يطلع زيادهم ولا حاجه قاطعه. تمام. يعني اكدوا التعدي على الطريق. ايوه يا باشا والمعاينه عندك في كده. ما بتكلم في كده، هم اكدوا ان في تعدي على الطريق. طب ايه الاجراء اللي خدوه لحد دلوقتي؟ الزراعه المفترض ان الزراعه بتقوم حمله امنيه وبتعيد انشاء الطريق من جديد. ماشي يا باشا. تمام. ماشي. ايه ده اللي احنا عاوزينه يا باشا. يعني لسه ما فيش اي اجراءات حصلت صح؟ يا باشا احنا كله بس الجماعه اللي بره دول واخد بالك عافاك الله منهم، فاحنا مش عارفين. طيب انا عايز اقول لحضرتك على حاجه، الجمعيه الزراعيه عندك مين اللي ماسكها؟ الجمعيه الزراعيه يا باشا دي تبع الاصلاح، واحد ماسكها واحد اسمه ماهر يا باشا. اسمه ماهر. جمعيه منشيه طه. لا جمعيه منهر. جمعيه مين؟ جمعيه منهره. منهره. ايوه جمعيه منهر. تمام. اللي احنا فيها اداره زراعيه، اداره مركز الهناديه. نعم. المنطقه يا باشا اللي هي في راسنا كلنا في بيبه. فين؟ المنطقه بتاع الاصلاح في بيبه. بيلي؟ مركز بيبه. ومركز الهناديه مالوش اداره زراعيه؟ يعني يا باشا الاداره دي واخد بالك هي اللي ماسكه الاصلاح الزراعي كله عندنا فاهم. طيب فين اسمها ايه؟ ما بتقول الاداره دي فين؟ مركز ايه؟ مركز بيبه. بليا؟ مركز بيبه. بيبا. بيبا. ايوه يا باشا. تمام. والرئيس اللي يرقص الكل يا باشا عندك في الدول. لا ده انا بتكلم، انت بنتكلم دلوقتي في المديريه عندك في بني سويف، مديريه الزراعه بني سويف. وفي مديريه برضه في بني سويف يا باشا. ما هي مديريه الزراعه بني سويف اللي في الضوء الوزاره، بيبقى دي يا باشا فرع من المديريه بتاع بني سويف. تمام. هي مسكنها. تمام. المطلوب عند حضرتك انك انتوا تنشأوا الطريق او تعيدوا الطريق اللي الاصلاح الزراعي كان عامله اساسا للاسماء اللي عندكم في الاصلاح الزراعي. ايوه يا باشا انا عايزين الطريق من جوه موجود يا باشا ب 400 متر ماشيه 3 متر. تمام. بس من عندهم هم ال 100 متر بتاعتهم قاطعينها علينا مش عارفين نخش. يعني هي المشكله في ال 100 متر اللي قدامهم 100 متر بس. اللي هم شايفين دول اللي ماسكينها من الاول. تمام. موجود عندنا في الشفا يا باشا صبحي حسين جوده وعبد محمد عبد صالح. تمام. موجود عندنا في الشفا يا باشا. تمام يا باشا. ده كده تمام ولا ايه؟ معاك يا باشا الحاج رجب اهو. اتفضل. اكبر واحد واقدم واحد في المزرعه يا باشا. اتفضل.
وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ازيك يا حاج؟ ازيك يا باشا؟ الله يسلمك. ازي صحتك يا باشا؟ الله يخليك. والنبي احنا مستعانين بالله وبكم عشان تطلع رأي عام الشغلانه دي بتاع ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. تيجي تكلف نفسك زي بعض ونشوفك تيجي تصورها. ربنا يخليك. لا ان شاء الله هنحل المشكله وهنتواصل مع الجمعيه الزراعيه هناك والاداره ونشوف، لان اي ارض زراعيه اي ارض اصلاح زراعي ليها طريق. جمال عبد الناصر لما جه يقسم الاصلاح الزراعي اسماء على الفلاحين عمل لكل اسم طريق. ما نزلت على مهندس جمال عبد الناصر هو اللي نزل الاصلاح. تمام تمام يا عم الحاج. هو اللي نزل الاصلاح انا مهندس جمال عبد الناصر. تمام يا حاج. وصلت شكوتك يا حاج، وصلت شكوتك. شوف صلى على سيدنا النبي. انا عايزك بس تيجي وتشوفك وتصورها لنا على الطبيعه. حاضر. عشان احنا متلاشين المشاكل. حاضر. عايزين المشاكل وبعدين هم الحته الورانيه هي اللي تعبانه. حاضر يا حاج. لكن الطريق من ورا من اوله ومش عارفين نمشي معاه. حاضر يا حاج. حاضر يا حاج. احنا الله يسرك يا شيخ عشان تطلع راي عام تعالى صورها بنفسك. حاضر يا حاج. حاضر. عشان تطلع راي عام والموضوع يتحل. حاضر يا حاج. ماشي يا حاج. ماشي. معاك استاذ مبروك معاك اهو. خلاص يا حاج. ماشي. ماشي يا استاذ. ماشي يا استاذ ناجي. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ماشي يا استاذ ناجي. خلاص كده وصلت الشكوى يا استاذ ناجي. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. لو سمحت يا باشا اللهم صل على سيدنا محمد. احنا مستعينين بالله عشان حقنا للدماء ومنع المشاكل واحنا عزبه كل نعتبر واحد عشان يعني الارحام ما تقطعش. حاضر. عايزين الطريق ده يمشي. حاضر. لا الطريق ان شاء الله هنتواصل مع الاداره وهنتواصل مع المديريه ونشوف ايه اللي موقف الطريق، لان كده في حاله تعدي على الطريق عندك. الطريق ده موجود ادام الارض ارض اصلاح زراعي يبقى في طريق موجود. حضرتك الطريق الارض اللي جوه دي حديثه كانت حديثه وما كناش عارفين نعمل طريق. جبنا مواسير في 2012 وحطيناها وردمنا عليها بقى في طريق بيمشي عليه جرار حضرتك وكنا بنطلع المحصول وندخل السماد ونمشي جرار. حاضر. اتعدوا عليه وقصوه من شرق ومن غرب. حاضر. حاضر كده. حضرتك واحنا عملنا شكوى يعني عشان خاطر ما نعملش مشاكل. فكده طبعا احنا طبعا لسه لغايه دلوقتي الشكوى ما حلش. هنتابعها. شكرا عشان وقت البرنامج، وحاضر هنتابع الشكوى وان شاء الله الطريق في اسرع وقت هيمشي. شكرا للضيوف اللي كانوا معانا على التليفون. وزي ما شفتم مشكله الفلاحين في بني سويف مركز هناديه منشيه طه. عايزين نقول للفلاحين او الفلاح اللي هو متعدي على الارض دوت يا ريت تبقى متكاتف مع الفلاحين هناك. احنا كلنا اهل كلكم اخوات. هنتواصل مع الجمعيه لان قانونا الطريق ده موجود. اي اصلاح زراعي ليه طريق. في نهايه الحلقه بشكر الساده المشاهدين وتابعونا في برنامجكم قضيه راي عام وكل قضايا وشكاوي المواطنين على مستوى الجمهوريه ان شاء الله.